تفاصيل الهجوم الذي قام به أو شنه المرتزقة أمس على قرى وبلدات أبو حردوب وذيبان وأبو حمام، وهذه المناطق هي تتبع في الريف الشرقي لدير الزور. طبعا أعلنت أيضا قوات سوريا الديمقراطية ارتقاء 3 مقاتلين من قوات سوريا الديمقراطية إلى مرتبة الشهادة خلال شبكات مع هؤلاء المرتزقة. طبعا بحسب بيان قوات سوريا الديمقراطية فإن هذه المرتزقة هم مدعومون وأيضا قاموا بالمجيء من مناطق غرب الفرات، مدعومون من مرتزقة النظام السوري وحكومة دمشق والأجهزة الأمنية التابعة لها. مشاهدينا طبعا نناقش هذا المحور مع ضيفنا أيضا المتحدث باسم قوات الشمال الديمقراطية سيد محمود حبيب بعد قليل. أما محورنا الآخر نناقشه من مدينة قمشلو. معرض الشهيد هركول للكتاب يفتتح أبوابه ليوم الثالث على التوالي. طبعا يضم المعرض 140 ألف كتاب ب14 ألف عنوان، وذلك بمشاركة 61 مكتبة ودارا للنشر. طبعا عن تفاصيل اليوم الثالث وأيضا الضيوف المدعوون الذين يزورون اليوم هذا المعرض منذ أن فتح أبوابه منذ 28 من هذا الشهر وحتى يومنا هذا، وأيضا تقييم رئاسة هيئة الثقافة في شمال وشرق سوريا عن هذا المعرض في نسخته السابعة أمام رواد المعرض. طبعا سوف نناقش أيضا هذا المحور مع ضيفتنا من الرئاسة المشتركة لهيئة الثقافة في شمال وشرق سوريا. أما محورنا الثالث مشاهدينا إلى مدينة الزيتون. طبعا مرتزقة الاحتلال التركي يختطفون مواطنين 2 ويفرضون أتاوات على الأهالي في عفرين المحتلة، وقدر هذه الأتاوى 35% من إنتاج زيت الزيتون في مدينة عفرين المحتلة. محورنا الرابع نناقشه من الجانب الخدمي من إقليم الفرات. الإدارة المحلية لإقليم الفرات تستهدف تنفيذ 50 مشروعا خدميا، وذلك ضمن الخطة السنوية للعام 2023. طبعا هذه المشاريع أو هذه الخطط يتضمن طبعا تسفية الطرقات وتأهيل الطرقات، بالإضافة إلى تركيب إنارات ليلية في الأحياء، بالإضافة إلى خطوط تشكيل أو تركيب شبكات لخطوط المياه، وكذلك تشمل أيضا الحدائق، إنشاء الحدائق الترفيهية ضمن مقاطعة كوباني أو ضمن إقليم الفرات. فاصل قصير مشاهدينا ونبدأ نقاشنا بمحورنا الأول، ابقوا معنا. أهلا بكم من جديد مشاهدينا إلى محورنا الأول. طبعا أعلنت قوات سوريا الديمقراطية مقتل 19 مرتزقا لحكومة دمشق وإصابة 20 آخرين بينهم متزعم خلال التصدي لهجوم شنوا هؤلاء المرتزقة على الريف الشرقي في دير الزور انطلاقا من الضفة الغربية لنهر الفرات. طبعا منبع أو انطلاقة أو اندلاع اشتباكات في المناطق التي شنها مرتزقة تابعة للنظام السوري والأجهزة الأمنية هي في مناطق أبو حردوب وذيبان وأبو حمام. طبعا هذه القرى تتبع إداريا للريف الشرقي لدير الزور. طبعا للحديث أكثر عن هذا الموضوع ينضم معنا عبر خدمة سكايب السيد محمود حبيب الناطق الرسمي باسم قوات الشمال الديمقراطي. سيد محمود أهلا وسهلا بك على شاشتنا. يعني هذه المناطق انطلقت أو كانت من ضمن المواقع المستهدفة لهؤلاء المرتزقة، حبذا لو تطلعنا عن تفاصيل هذه الاشتباكات أو هذا الحدث الجديد في منطقة دير الزور. تحية لك وللسادة المشاهدين. أهلا بك. يوم أمس صباحا شنت قوات من المرتزقة والجيش الوطني الدفاع الوطني كما يسمى وبعض عملاء أجهزة الاستخبارات التابعة لنظام دمشق هجوما مباغتا على قرى ذيبان وأبو حمام وأبو حردوب مستغلة جنح الظلام. كانت العملية في 4 فجرا. استطاعت من خلالها عبور النهر إلى الضفة الأخرى،
ثم قامت بإطلاق النار من خلال استخدام المضادات الأرضية والأسلحة الرشاشات، وكذلك استخدمت قذائف الهاون، وكانت تحاول كما هو الحال دائما أن تضع لنفسها نقطة ارتكاز على الضفة الشرقي، أو إن لم تستطيع على أقل تقدير فتوقع أضرار كبيرة في قوات سوريا الديمقراطية وفي البني السكاني والأمني في تلك المنطقة، في محاولة لتخريب الأوضاع القائمة. وتتضمن هذه العمليات كذلك رسائل أخرى سنتحدث عنها في سياق هذا اللقاء، ولكن إذا تحدثنا فقط عن العملية باءت بالفشل. تكبدت تلك القوات المهاجمة خسائر كبيرة بالأرواح، هناك 19 شخصا لقوا مصرعهم وأكثر من 20 جرحى، وتم تدمير عبارة على نهر الفرات، وتم استيلاء على الكثير من الأسلحة منها المضادات وقذائف الRPG وبقية الأسلحة الخفيفة والمتوسطة. كذلك نعم تفضل. كذلك هناك فقط هناك استخدام قذائف الهاون، وهي الأمر الخطير الذي قامت به تلك القوات، مما أدى إلى استشهاد 4 مدنيين وإصابة 10 أشخاص بجراح من خلال هذا الهجوم الذي كما قلت وذكر في تقريركم أسفر عن ارتقاء 3 من رفاقنا إلى مرتبة الشهادة. طيب سيد محمود، يعني هل هناك تدابير أخرى تقوم بها القوات العسكرية، قوات سوريا الديمقراطية، لئلا تقوم تلك الميليشيات أيضا أو تدفع حكومة دمشق من مرتزقتها من ميليشيات الدفاع الوطني للقيام بمشاكل أخرى وأحداث أخرى في منطقة دير الزور؟ نعم، أنا أؤكد لك ولسادة المشاهدين أن التدابير الأمنية والعسكرية في أقصى درجاتها. القضية تتعلق في أكثر من 50 كيلومتر من سرير النهر، ابتداء من قرية البصيرة وصولا إلى الباغوز. كل هذه المنطقة منطقة قابلة للاختراق الأمني أو الاختراق العسكري. فحماية 50 كيلومتر على سرير النهر ليس أمرا هينا. ومع ذلك قامت قواتنا بتكثيف نقاط تمركزها وبتطوير أسلحتها المتواجدة هناك، وهناك التنسيق مع قوات التحالف الدولي باستخدام الطيران المسير لعمليات الرصد اليومية إن كانت ليلية أو النهارية لمن يتجاوز النهر. ولكن سرير النهر في تلك المناطق من الضفة الغربية هناك كثير من الجزر الصغيرة ومن الموانئ الطبيعية التي تسمح بعمل التسلل. ولكن كما قلنا هذه العملية لولا يقظة وانتشار قواتنا بشكل كبير جدا لكانت استطاعت أن تسيطر على بقعة من الأرض، واستطاعت أو تسيطر على قرية من القرى، وبالتالي تصعب على قوات سوريا الديمقراطية مهمة تحريرها. إذن اليقظة الأمنية على أهبة الاستعداد والاستنفار كامل في تلك المنطقة، ولكن تدفع قوات حكومة دمشق والمرتزقة ببعض عناصرها لكي يخوضوا تجربة الموت على الضفة الشرقي، وهذا أمر كما قلنا له أبعاد أخرى لأنه أمر فاشل ولا يمكن أن يستمر. وقد جربوا واختبروا قوات سوريا الديمقراطية الشهر الماضي، وكانت عملية مخطط لها ومدعومة من دول، ومع ذلك باتت بالفشل. إذن هذه العمليات مصيرها الفشل، ولكن كما قلنا هناك محاولات لإرسال رسائل أخرى لا تتعلق فقط بمنطقة شرق دير الزور. طيب، ما هي تلك الرسائل التي تود توجيهها حكومة دمشق، وخاصة هذه المحاولة الثالثة تفشل بتنفيذ مآربها هذه المجموعات؟ أعتقد إذا نظرنا إلى سياق أبعد من ذلك رأينا أن هناك محاولات استخدام الطيران المسير آتي من الجهة الشرقية من العراق من خلال ما تسمى المقاومة الإسلامية أو الجماعات الإسلامية التي تتبع للميليشيات الإيرانية. كذلك هناك طيران مسير وقذائف صاروخية متوسطة المدى أطلقت من بوادي البكمال والميادين باتجاه القواعد الأمريكية. أعتقد أن ما يحدث في شرق الفرات وإن كان هدفه الواضح هو الإضرار بالأمن واستقرار المنطقة وقتال قوى سوريا الديمقراطية أو محاربة قوى سوريا الديمقراطية، ولكن أعتقد أنه يحمل الآن في هذا الظرف رسائل أخرى. نحن نعلم أن الصراع الآن المحتدم في غزة هناك صراع محاور وأحلاف، وتعتقد إيران بأنها تستطيع أن توسع دائرة الصراع هذا من خلال استهداف القوات الأمريكية في شرق الفرات أو قوات سوريا الديمقراطية لكي تشتت الأنظار قليلا عن غزة أو لكي تهدد بتوسيع بقعة النار في المنطقة، الأمر الذي من شأنه أن يؤخذ بعين الاعتبار من قبل قوات التحالف الدولي وقوات سوريا الديمقراطية. ونحن
راقبنا على مدى الأسبوع الأخير كيف قامت الولايات المتحدة الأمريكية بتعزيز قواتها، وخصوصا منصات صواريخ ثاد المتطورة والحديثة التي استخدمتها إلى منطقة شمال شرق سوريا، ونشر أكثر من 900 جندي إضافي، وتفويض من الرئيس الأمريكي باستخدام النيران في سوريا والعراق إذا ما تطلب الأمر، تفويض البنتاغون بهذا الأمر. وبالتالي هذا الأمر أعتقد أنه يحمل رسائل أخرى غير قضية أن هناك محاولات للنظام بخلخلة الأمن في منطقة شمال شرق سوريا. طيب سيد محمود، يعني مع هذه الطيران، يعني الطيران المسير من قبل كما تفضلت المقاومة الإسلامية في العراق وغيرها من المناطق من الميليشيات الإيرانية أيضا، هل هناك رد واضح وفعلي على الأرض من قبل التحالف الدولي؟ أعتقد أن نشر منظومات ثاد، وهي المنظومة الأكثر حداثة لدى الولايات المتحدة الأمريكية، للعلم هذه المنظومة لم تعطيها الولايات المتحدة الأمريكية حتى الآن إلى أي حليف، لم تبيعها لأي دولة، وبالتالي هي تنشر لأول مرة خارج حدود الولايات المتحدة الأمريكية، وهي منظومة متطورة وحديثة جدا، وبالإضافة إلى صواريخ باتريوت. أعتقد أن هناك استعدادا لعمليات الرد الجوي إن كان بالطيران المسير أو الطيران الحربي، وهذا الأمر سنجد مفاعيله أكثر في الأيام القادمة. نحن نعلم أن هذه المناوشات لها رسائل فقط، هي ليست بداية حرب لنقل، وإنما هي مقدمة ورسائل بين الطرفين تهدد من خلالها إيران وحلفائها بأن المنطقة إذا ما استمر الوضع في غزة بهذا الشكل فإنها قادرة على إشعال المنطقة على عدة جبهات. رأينا هذا التوتر في جنوب لبنان، رأيناه عند الحوثي في البحر الأحمر، والآن نراه ينطلق من الأراضي العراقية باتجاه منطقة شمال شرق سوريا ومن الضفة الغربية لنهر الفرات. إذن هي صورة واحدة تحاول إيران رسمها في المنطقة، تحذر من خلالها حلفاء إسرائيل والولايات المتحدة الأمريكية وقوات التحالف الدولي بأنها تستطيع أن توسع كرة النار في المنطقة. طيب سيد محمود، يعني هل يمكن القول أن الحركة عادت طبيعية في هذه المناطق التي شهدت اشتباكات بين ميليشيات أو مرتزقة النظام السوري وأيضا قوات سوريا الديمقراطية؟ نعم، من صباح اليوم عادت الأمور إلى طبيعتها ويسود الهدوء التام تلك المناطق، وعادت الحياة إلى طبيعتها بكل تفاصيلها. ونؤكد لكم وللسادة المشاهدين بأن قوات سوريا الديمقراطية بالتعاون مع قوات التحالف الدولي جاهزة للرد على أي اعتداء على منطقة شمال شرق سوريا، إن كان عبر نهر الفرات، وإن كان اليوم هناك صليات مدفعية تعرضت لها أرياف منبج الغربي مصدرها قوات الاحتلال التركي ومرتزقته. إذن نحن في حالة استنزاف خطيرة جدا من قبل أعداء يحيطون بالمنطقة، ونحن كما قلنا على أهب الاستعداد للرد على هذه الاعتداءات، وبالدرجة الأولى يهمنا سلامة شعبنا وأرضنا. نعم، عبر خدمة سكايب كان معي السيد محمود حبيب الناطق الرسمي باسم قوات الشمال الديمقراطية. أشكرك جزيل الشكر على هذه التفاصيل سيد محمود. شكرا لكم. أهلا بك. فاصل آخر مشاهدينا وننتقل إلى محورنا الثاني. إلى محورنا الثاني مشاهدينا نتطرق بخصوص معرض الكتاب، معرض شهيد هراكول، والذي يفتتح أبوابه اليوم لليوم الثالث على التوالي، حيث افتتح معرض شهيد هراكول للكتاب نسخته السابعة أبوابه أمام رواد المعرض لليوم الثالث على التوالي في مدينة قامشلو. يستقبل المعرض اعتبارا من الساعة 10 من صباح اليوم الأهالي ورواد الأدب وكافة شرائح المجتمع بكافة مكوناتهم. وأيضا معرض الشهيد هراكول للكتاب بنسخته السابعة كان قد انطلق في 28 من هذا الشهر بمشاركة المئات من الشخصيات وممثلين الإدارة الذاتية لشمال وشرق سوريا، وأيضا ضيوف من مختلف مناطق الإدارة الذاتية. طبعا يستمر المعرض في يومه الثالث حتى ساعات المساء، وتتخلله سلسلة فعاليات ثقافية وحفلات توقيع الكتاب حسب برنامج المعرض. طبعا يضم المعرض 140 ألف كتاب ب14 ألف عنوان بمشاركة 61 مكتبة ودارا للنشر. طبعا المعرض يفتتح والذي يستمر فعاليته لمدة 4 أيام متواصلة أمام زواره
طبعا يتم افتتاح المعرض أبوابه الساعة 10 صباحا ولغاية ساعات المساء الساعة 8 من مساء كل يوم. طبعا يتضمن برنامج المعرض مسابقات ثقافية وفنية وحفلات توقيع الكتاب. مشاهدينا، طبعا قمنا بإرسال مراسلين لتغطية هذا الحدث منذ افتتاح هذا المعرض أبوابه منذ اليوم الأول منذ 28 من هذا الشهر، وهناك رواد وهناك حفلات توقيع الكتاب ضمن هذا المعرض مشاهدينا، والذي يضم 140 ألف كتاب ب14 ألف عنوان، وأيضا بمشاركة 61 من مختلف الأدباء والمثقفين، 61 ألف مكتبة ودارا للنشر. طبعا هناك رواد من الأدب ومحبي القراءة يرتدون لهذا المعرض، معرض الشهيد هراكول. طبعا افتتح أبوابه في صالة زانا بمدينة قامشلو. مشاهدينا، طبعا نناقش هذا المحور ووضعنا ضمن محاورنا منذ اليوم الأول وحتى يومنا هذا، وأيضا هناك تغطية لليوم الأخير، كيف ستكون برنامج اليوم الأخير ونشاطاته وفعالياته خلال اليوم الأخير أي يوم غد، والذي يختتم فعاليته غدا صباحا أو غدا مساء. مشاهدينا، طبعا هناك مشاركة كبيرة من قبل الأهالي بمختلف المكونات في شمال وشرق سوريا من محبي القراءة ورواد الأدب في المنطقة. طبعا تطرقنا إلى محاورنا لهذا اليوم ولهذه الساعة. مشاهدينا، في بداية حلقتنا كنا نتطرق في الوضع الميداني في منطقة دير الزور، وبحسب بيان قوات سوريا الديمقراطية كانت مجموعات تتبع لحكومة دمشق أو النظام السوري والأجهزة الأمنية التابعة له قاموا بشن هجوم آخر، وهو الهجوم الثالث على منطقة ريف دير الزور. طبعا هذه المنطقة التي تتمتع بطابع عربي وعشائري في تلك المنطقة، لذلك تحاول تلك الميليشيات بث الفتن وإحداث فتنة بين المكونات، ولكن قوات سوريا الديمقراطية المشكلة من المكون العربي والكردي قامت بالرد على هذه الهجمات، وردت أكثر من 19 مرتزقا قتيلا خلال مواجهات التي حدثت يوم أمس. مشاهدينا، في منطقة أبو حردوب وأيضا ذيبان وأبو حمام. طبعا هذه المناطق تتبع إداريا للريف الشرقي لدير الزور. طبعا نتحدث عن هذا المعرض الذي انطلق فعاليته في مدينة قامشلو، معرض الشهيد هراكول، والذي يرتاد إليه الأهالي بكثافة وأيضا رواد الأدب وكافة شرائح المجتمع. لليوم الثالث على التوالي يفتتح أبوابه. مشاهدينا، للحديث عن هذا الموضوع طبعا عبر الهاتف تنضم معنا روناهي الحسن، رئاسة المشتركة لهيئة الثقافة في شمال وشرق سوريا، لتتحدث لنا عن اليوم الثالث من هذا المعرض وماذا يتضمن، وأيضا كيف ستكون نشاطاته خلال هذا اليوم. أرحب بالسيدة روناهي حسن، الرئاسة المشتركة لهيئة الثقافة في شمال وشرق سوريا. سيدة روناهي، أهلا وسهلا بك على شاشتنا. يعني أبواب المعرض يفتتح لليوم الثالث على التوالي، ما هي النشاطات وبرنامج فعالياتكم لهذا اليوم؟ سيدة روناهي، هل تسمعينني؟ طبعا مشاهدينا، هناك ضغط كبير على الشبكات المحلية، شبكات الانترنت وأيضا شبكات الاتصالات الخليوية، هناك ضغط كبير، لذلك نعاني دائما بضعف التواصل مع ضيوفنا لحلقة عين على المشهد والمخصصة للتواصل مع الضيوف للنقاش عن مواضيع عدة ومحاور نقوم بإعدادها قبل البرنامج بعناية وبتدقيقها بشكل سليم، ولكن نعاني دائما بضغط الشبكات المحلية والإنترنت والاتصالات بشكل عام في مناطق شمالي وشرقي سوريا. طبعا زملائي بقسم الكنترول عم يحاولوا يتصلوا فيها مرة ثانية لنستفاد أكثر من فعاليات ونشاطات هذا اليوم خلال هذا المعرض، وماذا سيتضمن من تحديثات لهذا اليوم، وكيف هو تقييم
هيئة الثقافة وهيئة الثقافة في شمال وشرق سوريا لهذا المعرض، والذي يستمر لمدة 4 أيام، يشمل أو يضم أكثر من 140 ألف كتاب ب14 ألف عنوان، وبمشاركة 61 مكتبة ودارا للنشر. طبعا المعرض يستمر لمدة 4 أيام كما ذكرنا، يفتتح أبوابه مشاهدينا 10 صباحا ولغاية 8 مساء. طبعا عبر الهاتف عودنا الاتصال بالسيدة رناهي حسن، الرئاسة المشتركة لهيئة الثقافة في شمال وشرق سوريا. سيدة رناهي مرحبا بك، هل تسمعيني؟ مرحبا بكم أيضا. أهلا بك سيدة رناهي. يعني تفاصيل أو تقييمكم لليوم الثالث وأيضا الأيام الأخرى من انطلاق افتتاح هذا المعرض، معرض الشهيد هراكول للكتاب. طبعا افتتحنا ابواب معرضنا ب 28 شهر 10. بصراحه الاقبال هالسنه كثير منيح، عم نلاقي محبي القراءات، المؤسسات المتعلقه باداره المؤسسات الثقافيه عم يترددوا على المعرض بشكل مكثف. طبعا هالسنه مقارنه بالسنوات الماضيه، هالاسعار هالسنه احسن من السنوات الماضيه واحسن يعني من المكاتب الموجوده بالمنطقه. طبعا يعني عاده المعارض اللي عم تصير بمنطقتنا او بمناطق ثانيه كمان انه تكون اسعارها اقل من اسعار السوق، لذلك نحن كمان عندنا هالسنه اسعارها اقل. كمان هيئه ثقافه شمال شرق سوريا عامله بطاقات للشعب اللي محبي القراءه لحتى يقدروا يشتروا الكتب اللي هن يعني بيريدوها. طيب سيدة رناهي، يعني وفق تقييمكم ووفق يعني منظورك الشخصي، يعني المعرض انطلق بنسخته السابعة والذي يستمر لمدة 4 أيام، أما السنوات السابقة كانت لمدة 8 أيام، السبب برأيك؟ طبعا كان مقرر إقامة معرضنا ب 15/10، لكن بسبب هجمات الدولة التركية الأخيرة على مناطقنا، مناطق شمال شرق سوريا، كان تأجيلها ليوم 28/10. كمان نحن اقتصرنا ل4 أيام فقط بسبب الأوضاع الأمنية اللي عم تمر فيها المنطقة، لهيك نحن اقتصرنا على 4 أيام فقط. طيب سيدة رناهي، يعني اليوم الثالث لهذا المعرض، ما هي النشاطات أو برنامج الفعاليات وفق معلوماتك؟ نحن قبل هلا كان محطوط برنامجنا انه اقامه محاضرات، اقامه ندوات الى جانب معرض شهيد هراكول، لكن بسبب ضيق الوقت اختصر المعرض على عرض الكتب فقط، بالاضافه الى حفلات توقيع الكتب للكتاب اللي انطبعت كتبهم بمناطق شمال وشرق سوريا. يعني يوميا في توقيع حفلات للكتاب عده، يعني لكافه المؤسسات اللي انطبعت كتبهم عم يتم توقيع كتب هذول الكتاب. طيب فحوى أو ماذا تتضمن هذه الندوات والمحاضرات التي تلقى في هذا المعرض؟ تم إلغاء عزيزي بسبب ضيق الوقت، كان عن وضع القراءة، وضع الكتب، مقالة، كان بشكل عام عن وضع الأدب بمناطق شمال وشرق سوريا، لكن تم إلغاء بسبب ضيق الوقت، واختصرت المعرض فقط على معرض كتاب وإلى جانب حفلات توقيع فقط. عبر الهاتف سيدة رناهي حسن، الرئاسة المشتركة لهيئة الثقافة في شمال وشرق سوريا، أشكرك جزيل الشكر. فاصل قصير مشاهدينا وننتقل إلى محورنا الثالث. إلى محورنا الثالث مشاهدينا، إلى مدينة الزيتون، مدينة عفرين المحتلة. اختطف مرتزقات الاحتلال التركي شابا من أهالي ناحية راجو ومسنا من أهالي ناحية ماباتا، كما فرضوا أتاوة قدرها 35% من إنتاج زيت الزيتون في عفرين المحتلة. طبعا كما سرق مرتزقة أحرار الشام أيضا مبلغ $500 و3000 ليرة تركية وكيسين شوالين زيتون وعددا من صفائح الزيتون من منزل المواطن حاجي علي محمد من أهالي ناحية جندريسي التابعة لمقاطعة عفرين المحتلة. طبعا للحديث أكثر عن هذه المواضيع
وآخر ما تشهده مدينة عفرين المحتلة. ينضم معنا عبر خدمة سكايب من مقاطعة الشباب السيد إبراهيم الشيخ الناشط الحقوقي. أستاذ إبراهيم، أهلا وسهلا بك على شاشتنا. يعني هذه من بحر ما تعيشه منطقة الزيتون ومدينة عفرين المحتلة من انتهاكات بحق البشر والحجر، ما هي آخر التحديثات عن هذا الموضوع؟ بداية تحية لك وللسادة المشاهدين قناة روجضة. أهلا بك. إن منطقة عفرين تشهد انتهاكات بشكل مستمر منذ يوم الأول لاحتلالها وحتى الآن، والانتهاكات الأخيرة وليست الأخيرة، يعني كمان حسب الفترة الأخيرة التي حصلت عليها، أن هناك خاصة بمجال فرض الأتوات بحق المواطنين الكرد. كما نعلم نحن في بداية موسم الزيتون يتم فرض أتوات كبيرة جدا تصل إلى $7 على الشجرة واحدة في مناطق عمشات، من دولارات لشجرة واحدة في مناطق فرقة سلطان مراد في ريف أو في قرى ناحية بلبل. وأيضا هناك اختطاف واعتقال المواطنين لدفع أتوات، وهذا ما نشهده في ظل الإحصائيات لشهر أكتوبر تشرين الأول الجاري، ولم ينتهي الشهر كما نعلم. 46 حالة اختطاف واعتقال، بينهم 5 أطفال و4 نساء. يعني كما نعلم كل هذه السياسة التي تمارس من قبل سلطات الاحتلال التركي بالدرجة الأولى تهدف إلى إفقار الشعب، وخاصة بالاستيلاء على مواسمهم والسرقات الليلية من قبل لصوص تابعة للمستوطنين ومسلحي الفصائل بضوء الأخضر من سلطات الاحتلال التركي. وكما نعلم اختطاف أو الاعتقال يتم بتهم كيدية، والهدف الأساسي هو لإجبارهم على دفع أتوات كبيرة يقابل إطلاق سراحهم وثم استيلاء على مواسمهم. وكما نعلم إحصائية أخيرة التي قام بها نشطاء مستقلين في عفرين ومن أبناء عفرين الكرد، كان هناك يعني شيء خطير ملفت للغاية، أن بموجب هذه الإحصائية ولا نقول بأنها يعني نهائية 100%، لكن نقول تقريبية. نسبة الكرد لا تتجاوز 23% من أصل 98 قبل احتلال، ونسبة العرب والمستوطنين والتركمان يتجاوز 77%، رقم كبير جدا. يعني موجب هذه الإحصائية أن عدد السكان في عفرين السكان الأصليين مع المستخدمين يتجاوز 840,000 فقط، منهم 193,000 من الكرد، والباقي 647,000 من العرب المستخدمين والتركمان، و500 عائلة فلسطينية. إذن انتهاكات أو تغيير الديموغرافي الذي وصل إلى مرحلة تجاوز فيها 75%، التي كانت إبان النظام السوري لا يتعدى 25%. وهذه خطوة أيضا تهدف إلى شيء آخر، هو تدريك المنطقة. كما نعلم هناك الدورات التي تتم من قبل الأئمة والخطباء في مجال فرض دين متشدد. كما شاهدنا معرض افتتاح كتاب في عفرين، والذي قيل عنه لأول مرة بعد احتلال بأنه معرض كتاب، لكن وفق المصادر المحلية أفادت بأن هذا المعرض تم من قبل مديرية أوقاف عفرين والوقف الدياني التركي ومفتي هاتاي تركي وغيرها. هذه المكتبة ماذا تتضمن على هذا المعرض؟ أعتذر على المقاطعة. هذه المكتبة التي تتحدث عنها افتتحت أو افتتح أبوابه في مدينة الزيتون، ماذا تتضمن؟ نعم، هذا 14 دور نشر التي شاركت فيها جلهم من التنظيمات إخوانية أو ذات ميول إخوانية إسلامية. طبعا كان بين هؤلاء 12 دار في مجال الديني، واثنين آخر يعني دار نشر بيخص الأطفال، والآخر متنوع. ومن بين هذه الكتب 6 كتب باللغة الكردية أيضا تحدثت عن النشاط الديني المتشدد التي تفرضه أو الذي يفرضه
المنظمات الإخوانية تعمل في عفرين حسب المصادر المحلية التي أكدت، يعني كان ذو طابع ديني متشدد ولا علاقة له بمعرض الكتب، وتحسب على عفرين بأن هناك دار كتب للنشر، يعني عندما يكون لا يمد بصلة لتراث العفريني أو للميراث العفريني أو التاريخ العفريني الكردية، يعني لم تشير أو لم يشير هذا المعرض إلى أي شيء، أي نشاط يدل منطقة عفرين، إنما فقط هو وجاه جديدة ذات لحية طويلة ذات أفكار دينية متشددة جلبتهم إلى عفرين وتحدثوا بأنهم من أبناء عفرين، أما أبناء عفرين لا علاقة لهم بهذا المعرض. طيب سيد إبراهيم، يعني كل هذه المحاولات لمحاربة اللغة الكردية في تلك المنطقة وتدمير الطابع الكردي في تلك المنطقة تتحدث عن نسبة مئوية كبيرة من توطين العرب والتركمان في تلك المنطقة. طيب من يتحدث باللغة الكردية ولا يعني يعرف التحدث باللغة العربية، هل يتم اعتقاله أيضا؟ هو موضوع التحدث باللغة التركية أو العربية أو الكردية في منطقة عفرين ليس ببالغ الأهمية، لكن الموضوع الأساسي فهو فرض اللغة التركية باعتبارها لغة ضمن المناهج المدرسية، بالإضافة إلى استبعاد اللغة الكردية واعتبارها لغة ثانوية، يعني لا تحسب على المحصل الدراسي، إنما فقط يعني لزر رماد في العيون يقولون بأن اللغة الكردية موجودة. اللغة العربية تأتي بدرجة الثانية بعد اللغة التركية مقارنة باللغة الكردية التي كانت بباقي درجة ذاتية الكردية والعربية. أما الآن أصبحت الكردية أو عفوا العربية والتركية في منطقة ذات الغالبية الكردية. نسبة الكرد يعني كانت لا أو تتجاوز 98% والآن أصبحت 23%. إذن هذه كارثة كبيرة، وأصبح اللغة التركية هي اللغة الدارجة في عفرين عندما قاموا بفرض الهوية التركية، وأيضا باعتبار اللغة الكردية ضمن مناهج مدرسية بتداول بالليرة التركية بدلا من الليرة السورية، وسحب الهوية السورية من المواطنين، أو ما سحب يعني منع التداول بهذه الهوية، ولا يمكن لأي مواطن كردي أو مواطن عفرين أن يمارس أي نشاط في عفرين مراجعة أي دائرة رسمية إلا عندما يكون حاصلا على الهوية من مجلس الوطني الهوية التركية. إذن هذه تدل إشارات خطيرة في مجال تتريك المنطقة، يعني نحن تجاوزنا موضوع التغيير، أصبحنا الآن في موضوع تتريك المنطقة. وكما نعلم ليس هذا فقط الجامعة عفرين التي كانت محل مركز ثقافي القديم ترتبط بولاية هاتاي بهذه الجامعة التي أيضا من المرتبطة بجامعة هاتاي في مجال التربية. أيضا دار ثقافي أو مركز ثقافي تم افتتاحه في مدينة عفرين في مدرسة الصناعة حي محمودية، أيضا قبل تتبع لمركز يونس إمرا التركية في عفرين، وتحدث على وفق تصريحه أثناء افتتاح هذا المركز بأن عفرين مدينة تاريخية سكنها الأكراد والعرب والأتراك منذ آلاف السنين. وأنا ابن عفرين ولم ألاحظ تركي واحد فقط كان في عفرين، يعني ولا حتى تركمان، الموجودين كلهم كانوا من الكرد، ونسبة 2 أو 5 أقل من 5% من نسبة العرب من عشيرتين بوبانا والعمارات وعشائر أخرى. أما تركماني أو تركي لا يوجد في عفرين. والآن كيف يتحدث هذا سيد يقول بأن نسبة أو عفوا عفرين مدينة تاريخية ما بين الترك والعرب والأكراد. إذن هذه التي كنا نتوخاها ونحذر منها موضوع تدريك المنطقة على غرار لواء اسكندر. نعم، من مقاطعة الشبكة معي الأستاذ إبراهيم شيخو الناشط الحقوقي. أشكرك جزيل الشكر أستاذ إبراهيم على هذه التفاصيل. فاصل قصير آخر مشاهدينا وننتقل إلى محورنا الرابع والأخير. ومن الجانب الخدمي في محورنا الرابع والأخير، طبعا الإدارة المحلية للفرات تستهدف تنفيذ 50 مشروعا ضمن الخطة السنوية للعام 2023.
طبعا للحديث أكثر عن هذه المشاريع تنضم معنا عبر خدمة سكايب من مقاطعة كوباني السيدة أمينة ويسو نائبة الرئاسة المشتركة لهيئة الإدارة المحلية لإقليم الفرات. سيدة أمينة أهلا وسهلا بك على شاشتنا. يعني 50 مشروعا وضمن مخططكم الذي سيتم الانتهاء منه خلال هذا العام، ماذا يتضمن؟ أهلا وسهلا بكم أيضا. أهلا بك. طبعا بالنسبة للمشاريع الخدمية التي تقدمها هيئة الإدارة المحلية في إقليم الفرات، مثل ما قلت أنت سابقا، بحدود أو ما يزيد عن 50 مشروع خدمي داخل الإقليم الذي يشمل 5 نواحي بالإضافة إلى ناحية عين عيسى. طبعا الخدمات هي تتركز بشكل أساسي على إنشاء طرق وزفت الطرقات ومدها بالحجر الكلسي، بالإضافة إلى إيصال المياه ومياه الشرب إلى القرى والأحياء من المدينة التي تفتقد إلى المياه، وأيضا تركيز على البنية التحتية من خطوط الصرف الصحي وإلى آخره. طيب سيدة أمينة، يعني من ضمن الإدارات التابعة لمقاطعة أو التابعة لإقليم الفرات وهي ناحية عين عيسى، يعني ناحية عين عيسى بين الفينة والأخرى هناك قصف متواصل على هذه الناحية، الصعوبات التي تواجهكم لتنفيذ هذه المشاريع، وهل من مشاريع قمتم بتنفيذها في هذه الناحية؟ تمام. هلا بشكل عام منطقة الفرات بشكل عام بالأجمع هي تحت القصف التركي وهي منطقة مهددة، فلذلك تلعب البلدية دور أساسي في توفير الخدمات وتوفير حياة صحية أكثر للمواطنين وجعلها أكثر استقرارا في ظل الضربات والتوترات التي نعيشها هنا. بالنسبة لناحية عين عيسى فإن أغلب المشاريع هناك مثل مشاريع الزفت ومشاريع إيصال شبكات المياه للقرى والناحية. مشاريع زفت لدينا مثلا في بلدة الهيشة، مشروع زفت بين بلدة الهيشة وقرية شيخ حسن بحدود 2000 كيلومتر. يأتي أهمية هذا الطريق من وصله بين ناحية عين عيسى والراقة. أيضا لدينا مشروع تغذية 4 قرى بالمياه في ناحية عين عيسى. أسماء القرى هي حوران، عطشان، فليحة، أديس. الهدف من هذا المشروع هو إيصال المياه إلى هذه القرى التي تعاني من وجود مياه مالحة في المنطقة، بالإضافة إلى مشاريع خدمية أخرى من الأرصفة وشق الطرق وتسفيتها وإلى آخره. طيب بالنسبة لمشروع إنشاء المشفى وتأهيل المشفى في مدينة كوباني، هل هي تابعة أو ضمن مشاريعكم كإدارة محلية في إقليم الفرات؟ مشروع المشفى تابع لهيئة الصحة في إقليم الفرات وليس للإدارة المحلية. طيب بالنسبة للمشاريع، مشاريع الشبكات الصرف الصحي، المشاريع التي أو المناطق التي تم استهدافها أو تم تأهيل شبكات الصرف الصحي فيها؟ طبعا بالنسبة لشبكات الصرف الصحي توزعت في جميع منطقة الإقليم، أغلبها في مدينة كوباني، فمعظم أحياء مدينة كوباني كما نعلم هي بلا شبكات صرف صحي. توزعت أغلبها في حي الشهيد كاوا وفي قرية حلانج، بالإضافة إلى تصليح المتفرقات ضمن المدينة. أيضا لدينا مشروع تسفيل الطرقات بالمجبول الأسفلتي، تقريبا لدينا ما يزيد عن 30 كيلومتر تسفيد الطرقات في الإقليم. توزعت بين مدينة كوباني في حي الشهيد كاوا في حي الشهيد كاوا وحي الصناعة وطريق حلب وبوطان غربي وشرقي بحدود 10 كيلومتر ضمن مدينة كوباني. وأيضا في ناحية شيران تم تسفيت ما يقارب 7 كيلومتر. وأيضا في بلدة الغزال لدينا في قرية بير الرماء ما يزيد عن 5 كيلومتر تم التسفيت. هذا بالنسبة للزفت. طبعا نستطيع أن نقول بأن الزفت مشروع الزفت نسبة الإنجاز 100%. لدينا أيضا بالنسبة للمشاريع الأخرى التي تقوم بها البلدية مشروع من الناحية الجمالية للمدينة. لدينا مشروع زراعة الأشجار داخل المنصفات في المدينة.
وأيضا من الناحية التجميلية من ضمن اهتماماتنا لهذه السنة ومشاريعنا لعام 2023 إنارة المدينة بالطاقة الشمسية، لمبات الطاقة الشمسية، حيث تستهدف ضمن متفرقات ضمن المدينة والساحات الرئيسية في مدينة كوباني، وبالإضافة إلى المناطق أو الطرق الحدودية للمدينة. أيضا في ناحية صرين لدينا مشاريع جمالية، إن كان إنشاء حديقة أو إنارة بالطاقة الشمسية. طبعا لدينا مشروع إنشاء حديقة في حي الشهيد عبدو في كوباني، وهذه المشاريع كلها داخلة في قيد التنفيذ وعلى وشك الانتهاء يعني، بالإضافة إلى حاويات متفرقة ضمن المدينة. نعم، عبر خدمة سكايب من مقاطعة كوباني كانت معي السيدة أمينة عويسو، نائبة الرئاسة المشتركة لهيئة الإدارة المحلية في الإدارة الذاتية الديمقراطية للفرات. أشكرك جزيل الشكر سيدة أمينة. طبعا مشاهدينا، بهذا القدر أختتم حلقتي لهذا اليوم. ألقاكم بحلقة جديدة ومحاور جديدة. إلى اللقاء.